السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم في الفيديو التاني من سلسلة تعلم الأدوبي فوتوشوب من الصفر للمبتدئين. الفيديو ده هنتكلم عن واحدة من أهم الحاجات في الفوتوشوب، وهي اللايرز أو الطبقات. ولو فهمت الدرس ده كويس هتقدر تطبق عليه وتقدر تسيطر على أي مشروع مهما كان كبير أو معقد. فخليك معايا خطوة بخطوة، وبإذن الله هتطلع من الفيديو ده فاهم الطبقات كويس جدا وحلل عليها ومظبط الدنيا. ويلا نخش في الموضوع على طول. تخيل معايا انك معاك 3 ورقات، كل ورقة فيها عنصر، وكل ورقة مستقلة عن التانية بس فوق بعض. الفوتوشوب بيشتغل بنفس الطريقة دي بالظبط، وده بيديك حرية في التعديل من غير ما تبوظ باقي التصميم. أول حاجة كده فتحنا مشروع جديد، وهنضيف شوية عناصر مع بعض علشان نشوف ازاي كل حاجة ليها طبقة لوحدها، وكل حاجة بيتحط لها طبقة على اليمين. هنا كده هنخش فوق هنا مثلا ونجيب الصورة دي وندخلها على الفوتوشوب. هي اتضافت كده زي ما انتم شايفين. نعمل انتر. هنعمل ازاي؟ نضيف بقى حبة عناصر، يعني هي بص على اليمين كده اتضافت وظبط الدنيا. كل مرة بنضيف عنصر بيظهر طبقة جديدة على اليمين، وهي دي قوة الفوتوشوب، في ان كل عنصر تقدر تتحكم فيه زي ما انت ما تحب وفي اي وقت وبراحتك كمان. يعني انت تقدر تضيف مثلا، نضيف مثلا السهم ده، السهم الازرق ده، وهنصغره مثلا كده. بص هو فوق على اليمين هنا كده ظهر له لاير خاصة بيه او طبقة خاصة بيه، تقدر تتحكم فيها. ممكن تحطه تحت بس مش هيبان ازاي، فوق كده. تقدر تحط كلام، يعني احنا دلوقتي نضغط على التي ونحط كلام هنا. ايه يا ابني، نحط كلام هنا مثلا اهو. بص الكلام ظهر لوحده في طبقة على اليمين هنا كده. تقدر بقى تتحكم فيه براحتك زي ما انت ما عايز، تقدر تعمل فيه اللي انت عايزه كله. اهو بص دوت كده الكلام فوق السهم كده، السهم فوق الكلام ودوت. دي بقى قوة الفوتوشوب في اللي هو بيعمله كده. بص تقدر تعمل كده، لا تنسى الصلاة على النبي. بص تقدر تظبط اي حاجة فوق بعضها. يعني مثلا ممكن تاخد الصورة دي وايه وتصغرها، ماشي، تحطها هنا، تحط الكلام تحتيها، تحط السهم فوقيها، السهم تحتيها كده. بص السهم تحت ازاي اهو، والكلام مثلا فوق اهو زي ما هو. تشتغل بقى براحتك وتظبط اللي انت عايزه كله من غير وجع دماغ ولا وجع قلب ولا اي حاجة. والمميز برضه في الفوتوشوب هو التحكم في الطبقات، وده عن طريق 4 أوامر أو 4 مفاتيح. وأول حاجة من المفاتيح أو الأوامر دي هو زرار الآي أيكون أو الإظهار والإخفاء. وده باختصار تقدر تبين بيه الصورة اللي زي دي كده أو تخفيها. تقدر تظبط الدنيا خالص من غير ما تحذفها، يعني تفضل موجودة وتقدر تخفيها كده أو تظهرها. بص إظهار إخفاء، تقدر تعمل اللي انت عايزه كله. تاني زرار معانا وهو سحب الطبقة لتغيير ترتيبها، وده بقى اللي بيه بنقدر نخلي الصور فوق بعضها ولا ورا بعضهم بشكل احترافي زي اللي انا وريته لكم من شوية كده. تقدر تحط الكلام تحت او تحت الصورة كده او فوق كده، يعني تقدر تشتغل بكل سلاسة وبكل جمال. يعني تقدر تطلع شغل عظمة من الاخر. تالت حاجة معانا وهي الرينيم او اعادة تسمية، وده انا بشوفه مهم جدا لعدم اللخبطة ودخول الطبقات مع بعضها. يعني ده بص اسمه طويل ازاي مش هتفهمه. مثلا لو كتبت مثلا اسمه الصلاة على النبي، الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام كده، يعني بقى واضح شوية. واللي تحت برضو وكده دوت
ان انت تمنع اللخبطة لو في شغل كتير جدا تحت هنا. لو يعني انت ان شاء الله مع بداية المشاريع الجديدة، ولو انت تحب تكمل معايا في السلسلة دي، هتبدأ بقى تشتغل معايا شغل ايه، المشاريع الكبيرة، وهعرف ازاي اعلمكم حاجات تانية اكتر بكتير. فهيبقى في شغل ياما هنا، لازم نعمل رينيم وندخل بقى على رابع حاجة، وهي الجروب او المجموعة. ودي من اهم الحاجات برضو اللي هتساعدك في الشغل، وهتخلي شغلك احترافي اكتر. لان دي يعني بتخلي الطبقات المتبحترة او المفكوكة جوه طبقة واحدة، تقدر تعمل اللي انت عاوزه بكل نظام او احترافية. ولو عايز تعدل حاجة من اللي جوه الجروب، تقدر تعدلها براحتك، وتفتحه وتعدل فيه براحتك، وتقفله تاني بكل سهولة. فيعني كده عظمة خالص. يعني ده الشغل باختصار اهو. رايحين واخدين مثلا دي ودي ودي، وضغطين تحت، بص في علامة الفايل دي، هو ده الجروب. نضغط كده، بص جروب 1. تقدر بقى تعمله رينيم، وتقدر تعمل له حاجة اسمها color اه، مثلا ريد اورنج يلو جرين بلو كده. دي من الحاجات المهمة. وانت تقدر بص تقدر تفتحه كده وتقفله، تفتحه وتعدل من جوه كده، بص اهو تعدل مثلا المكان، تاخدها والجروب كله بقى، تقدر تحرك الجروب كله لعدم اللخبطة. وخامس حاجة بقى، وهي اللوك او القفل. وده بقى باختصار اللي بيفنش الشغل او المشروع، وبيخليه ما يتحركش. ولما تخلص المشروع بتاعك ومش عاوز لعب او شغل تاني فيه، اعمل له قفل او لوك. وبكده يعني هيحافظ لك على الشغل، ومش هتعوز ترجع له تاني لل... للشغل فيه تاني. القفل باختصار هو اللي فوق، علامة القفل اللي فوق دي، هو ده القفل. بص بص تقدر تفتحه تاني عن طريق الضغط عليه مرة اخرى. يعني كده كده راح القفل، وكده ظهر تاني. بص مش هتقدر تعمل اي حاجة في الصورة خالص. يعني بص هيجيب لك علامة انذار، يعني انت لازم تشيل القفل اهو. يعني انت كده تشيل القفل من عليه. كل اللي انا شرحته لك ده هتستخدمه طول ما انت بتشتغل على التصميم، ولو اتعودت عليه دلوقتي الدنيا هتبقى سهلة بعد كده. وكده هنكون خلصنا الدرس بتاع الطبقات، ودي كانت خطوة مهمة جدا في طريقك لتعلم الفوتوشوب. الفيديو اللي جاي بإذن الله هنبدأ في أدوات التحديد أو السيلكشن تول، وده هيبقى موضوع جامد جدا. استنى الفيديو اللي جاي. ولو استفدت من الفيديو بتاع النهاردة، اعمل لايك واشترك في القناة، واكتب لي في الكومنتات عاوز تتعلم ايه بعد كده. ودمتم في رعاية الله.